جديدات ديال viens chérie. Non, viens juste la main. Viens montre-moi ta main. Viens. Viens là maman. Viens là, fais comme ça. Moi j'ai beaucoup faim. T'as beaucoup faim? Oui. Mais tu viens de manger là. J'ai beaucoup faim. Mais tu viens de manger là. Mais j'ai beaucoup faim. J'ai beaucoup faim. Viens, dis ici. Comment on dit? J'ai beaucoup quoi? J'ai beaucoup faim. Comment? Hein? Comment il fait la dame là? Minou. Dis bonjour. Bonjour. Bonjour qui? Bonjour. البنات. السلام عليكم. عليكم. زين البوغوس. البوغوس. يلا حب الله يحفظك. دير الله يحفظكم. دير 5 على عينكم اللي ما كيشوفوش بيا بعين الرحمه. اللي ما كيشوفوش بيا بعين الرحمه انا بوبو. هكا ضحك البنات. كي دايرين؟ السلام عليكم. بالي اسمها دير السلام عليكم. هاتو يلا مونتي سي tu peux فوالا مونت. يلا شكون اللي كتسمع بيبا لا doucement tu fais pas de voix parce que maman il doit parler. OK je t'ai caché. السلام عليكم البنات. كي دايرين الحبيبات ديالي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من كل قلبي انكم تكونوا في احسن احوال وان شاء الله منشطين. واخا صراحه هاد الاجواء وهذا المهم ما غاديش نهضر لكم على هذا الشيء باسكو بزاف د البنات ملي كنت كنهضر على هاد المرض وهذا الشيء اللي فيه وكل شيء والحاله وكل شيء كيقولوا لي حنان عافاك بغينا نفوجوا بغينا ننساو هاد المساله. راه فين ما حلينا شي شان فين ما حلينا شي حاجه كيهضروا على نفس الموضوع. كنحاول ندير لكم حاجات اخرى اللي مختلفه واللي تحمسكم. هذا لوبوت ديالي وهذا الشيء باش نقدر نفيدكم بشي حاجه ان شاء الله وحتى نتوما ما تبقاوش في ديك الطاقه السلبيه كنقول. المهم كما العاده لبست عليا لبست واحد الكسيوه مزيونه كنخداها لي مراد واعره كتعجبني هذه. المهم زويونه هاد الخروج شي حاجه كلاس شي حاجه زويونه شي حاجه هذا ودرت عليا شويه د الماكياج. بغيت نشارك معكم مراد رساله لورديناتور وقلت لكم غادي نشاركو معكم وغادي نشرح لكم اكثر الناس اللي غادي يكونوا انتريسي للموضوع باسكو هذا لورديناتور يهبل يعجب لكم سوري سيغتان. المهم الاخر البيسي وصافي ماشي المهم غادي تشوفوا دابا نوريكم. وثاني حاجه كاين واحد المفاجاه دارها مراد تموتوا عليها ضروري ما ديروها. المهم هانتوما معايا لا جورني شويه د الحماس شويه د هذا. قلت البارفان ندير البارفان باش تكون مكموله نيت والله الا تكون مكموله. انا في الدار البنات كنهبل على هادي. لا ندير كيلفين كلاين كتعجبني عاوتاني حتى هي هادي غزاله ريحتها او دو تواليت غزاله خفيفه تهبل. المهم انا ديجا دايره لكم فيديو فيه اللي لابسه فيه الغوز فوشيا. درت لكم فيه البارفانات ديالي الروايح ديالهم وشحال كيبقاو في الجسم وبزاف د الحاجات. المهم انا نقلب لكم البيسي وتشوفوه. البنات هذا هو لورديناتور. عندي هنايا ديسكوتيك ناري واعر دوفو ديالو كيهبل كيبقى هكا اللون ديالو. هادو كيف كتشوفهم كيدوروا ياك سي سا سي كوا سا بوكو يفون دي كولور زعما ça c'est des ventilateurs en même temps il y a des LED RGB. داكور. المهم دابا هاد البيسي هذا كله كان مفصل. هذا كان فيه غير الكادر ديك لي زاباغاي هادي. Le boîtier c'est un tu veux que je te dise tout ce qu'il y a dans l'ordinateur? Oui, tout ce qu'il y a dans l'ordinateur et les prix aussi. Et par exemple, s'il y a quelqu'un, ça lui intéresse d'acheter un ordinateur comme ça, moins cher comme toi. يعني يشريه بواحد الثمن احسن ما يكون مركب باسكو هاد البيسي هذا توتاليتي ديالو 2200 c'est ça? Presque 2300 et si je l'avais acheté déjà fait comme ça avec tous les trucs que j'ai mis dedans dernière génération ça aurait coûté plus dans les 3000 ou voire plus je pense. ايوا لو كان شراه هكا مركب وكل شيء كون خداه ب3 المليون وزياده. مي دابا مني ركبوه هو خداه ب2 مليون وقولوا هكاكو 2000 اورو 200 اورو ولا ما نعرفت. المهم تقريبا 300 اورو ابخي. المهم جلست انا فوالا تو سكي دو لورديناتور سي كوا. Déjà le boîtier IQ 465 RGB il coûte
120 euros, je crois. 120 الكادر ديالو Sur Amazon, tout ce que j'ai pris, je l'ai pris sur Amazon. سو امازون. على داكشي وصلوا، اما لو كان جابهم شي حاجه اخرى لو كان ما Sur وصلوش Amazon كون avec صيفطوا. Amazon Prime, donc livré avec Chronopost, quoi. لو كرونو بوست. Ça s'appelle. Donc ça, c'est le boîtier. Faut savoir aussi que tous les trois trucs là, ils sont complètement personnalisables. Ça veut dire, regarde, si là j'ai téléchargé l'application qui va avec IQ. Et je peux mettre les couleurs que je veux. Je peux changer يقدر l'apparence, يشونجي لي tout ça. كولور حق على ود اللوان اللي عندك. الا عندك صالون في شي لون بغيتي تماشى معاه البيت في شي لون، فريمون كيبقى لك بالليل هكا الا خليتيه مشعول كيهبل. شوفوا اللوان كيتبدلوا انت كيكونتروليهم من هنا. Par جي exemple, ايمي انا ما كنفهمش في هذا الشيء، ما عرفتش علاش، حيت هو قال لي فيه لا بويسونس. بوكو تو لا اشتي ا سو بري si لا؟ je veux, par exemple, ça me fait juste une couleur. هادشي البنات اللي كيهضر لكم عليه بلا ليكرون. هادشي راه شرا به Si هذا. je veux que ça fasse juste, tu vois, je peux faire. Il y a plein de styles différents. Et ça. نجيب الكرسي. Enfin bref, tu peux jouer avec, il y a plein de trucs à faire. Voilà, tu peux personnaliser comme tu veux. Après, alors, pour ce qu'il y a dans le PC, déjà la carte graphique. Donc c'est ici, la carte graphique, c'est ce qui permet de jouer au dernier jeu sans problème avec les meilleurs graphismes. La carte graphique, c'est ça? Voilà. Avec les meilleurs graphismes possibles et tout. Moi j'ai pris une GeForce 2070 Super. C'est pas la toute meilleure c'est la 2080 Super. Mais je trouve qu'il y a il y a à peu près 300 euros de différence entre les deux. Et elle est pas si meilleure que ça pour justifier 300 euros. Donc c'est pour ça moi j'ai préféré prendre une 2070 Super. Donc qui va me permettre de jouer à tous les jeux en graphisme ultra pendant plusieurs années au moins. Et pour le travail? Ça c'est pour les jeux surtout, la carte graphique. Ah d'accord. Alors après donc au niveau de la RAM, j'ai pris des barrettes de RAM 32 Go de RAM avec cadencé à 3200 MHz. Donc c'est vraiment المهم البنات هو ما يقدرش يهضر بالعربيه باسكو ما كيعرفهاش، كيهضر بالريفيه. مي هاد لي تروك هادو اللي كيشرحوا ما يقدرش يقولهم بالعربيه تو سامبلومون حيت ما كيعرفهمش. وانا ما نقدرش نقول لكم تراديكسيو ديالهم بشي بالعربيه باسكو ما عارفاهمش. الوغ هو كيشرح دابا للناس اللي راهم انتريسي وباغيين يديروا باغاي، باغيين ياخذوا شي حاجه صحيحه وزوينه ويركبوها هما مثلا، اولا المهم ياخذوها مركبه. المهم كيوريكم اللي كاين وكيهضر مع الناس اللي غيفهموه يعني واللي كيعجب لهم هادشي. فوالا يعني ماشي لكلشي الناس هادشي. Voilà. Donc c'est des barrettes de RAM Corsair aussi. Elles sont lumineuses, elles aussi je peux régler la lumière et tout. Bon ça sert pas à grand chose mais c'est juste pour le style. Alors après le processeur, j'ai pris le meilleur processeur possible. Ah j'ai oublié de dire les prix. La carte graphique, donc la RTX 570 Super de chez MSI. Et c'est celle qui a 3 ventilateurs, donc c'est la trio. Je l'ai pris à 640 euros. Et là, quand je regarde, maintenant, elle est à pratiquement 700 euros. Elle est à 690. Donc, j'ai vraiment, bien augmenté. Ouais, j'ai vraiment bien fait de l'acheter la semaine dernière. Et c'est parce que je crois que c'est à cause du confinement. Parce que tous les gens, ils veulent acheter des trucs pour se détendre et tout. Et du coup, les prix, ils augmentent. D'accord. Il reste plus grand chose. C'est comme la Switch. La Switch, elle est introuvable nulle part maintenant. Wow. La Nintendo Switch. Du coup, voilà. Bref, donc ça, j'ai pris à 640 euros. Les barrettes de RAM 32 Go, j'ai dû les prendre à 200 euros. 200 ou un peu plus de 200 euros, 210 peut-être. 210 euros. Le processeur, c'est du coup un Intel Core i9 9900, donc c'est la dernière génération, c'est le meilleur. Celui-là, je l'ai pris à 540 euros, je crois, 540. La carte mère, c'est une carte mère Asus, voilà, où je peux brancher dessus des des disques durs SSD M2, etc. Bref. Voilà, après je rentre trop dans le technique, mais je pourrais rentrer. Il y a un disque dur SSD M2 de 1 Tera, plus un disque dur en SATA de 4 Tera. Donc je suis tranquille pendant longtemps pour les disques durs. Après voilà, je vais pas rentrer en plus dans les détails. Tout le monde s'en fout. Mais... Oui, mais non, pas tout le monde. Il y a des gens qui ont besoin de quelque chose بحال هكا. بحال انا ما نفهمش في البي سي. انا تقولي لي تحطي لي بياس كاملين ما نعرف فين نديرهم. هي المهم بالنسبه للناس اللي باغيين يشريوه بحال هكا يتقام لهم رخيص وهذا وما كيعرفوش يركبوه، بغيتو مثلا داك الساعه تكونتاكتيو معايا ولا هذا يركبوا لكم مورات كيف بغيتو. اون توكا فوالا يعني هذا جوست كنقولها لكم هكا باش تعرفوا. في حالتي ما باغيينش تشريو لورديناتور ب 3000 اورو مركب وكل شيء
وبغيتو تشريوه يتقام عليكم هي هذا البيسي هذا يتقام عليكم هكا بشي 2000 كالك. المهم تكونتاكتاو معايا وداك الساعه تكومونديوه وان شاء الله داك الساعه مورا يركبوا لكم ولا المهم تشوفوا نتوما. المهم شنو خديتي اخر؟ خديتي هذا خدا هذا لو طابي هذا لا سوري وهذا زويون. سي ان طابي سوري اوكي. خدم هذا الكلافي اللي كيبدل الالوان حتى هو. سي ان كلافي ميكانيك. سي لوجيتيك جي 512. شو كي كطالع. J'adore les claviers mécaniques parce que داكتيرو. Ça donne une sensation. بلي كتكتب زويون كيدخل هادشي. C'est vraiment satisfaisant en fait quand tu fais. مني كيخدم كيعجبو يديرها. En tout cas la souris تهبل. C'est aussi une Logitech G502. On dirait c'est un robot. زوينه. Et là aussi les lumières des deux trucs elles sont personnalisables avec un logiciel, tu peux faire ce que tu veux. كيبدلوا الالوان ها شفتوا. Et là elles sont synchronisées les deux, tu vois. Elles ont les mêmes couleurs. Exact. فوالا البنات المهم هو هذا اللي دوز معاه النهار. Non, pas du tout. J'ai mis une seule journée. Attends, j'avais commencé à midi, à peu près à midi, et j'ai fini à 10. Juste pour faire le PC, j'ai dû finir à 18h, 19h. Après, pour installer, c'était autre chose. Oui, non, j'ai fini à 18h, je crois. 18h. J'ai 6 travail, 6h. فيه شويه الخدمه راكم عارفين. ايوا صافي هذا ما كان البنات. القرايه زوينه. المهم انا هنايا نوري لكم لاتوني ديالي هاد الكسيوه. المهم شنكله ما ديروش على الصنداله الا هذه ما نقدرش ندير فيها الطالون. ناري ما تقوليليش السناني قبيله كانوا هيدا. عرفتي هذا المشكل كيوقع لي دابا وسام انا جمعت البارح جففت وكملت ومشى دابا دار لي نفس الروينه اللي جمعت البارح. سام كيسكو تا في سام كيسكو تا في كيسكو تا في du bazar et ils étaient où là ça ils étaient où De la chambre de Sam. Et t'as fait quoi de la chambre? Et tu les as pris où? T'as fait quoi? Hein? T'as fait quoi de la chambre? Normalement ils étaient dans l'armoire. Et t'as fait quoi? ناري دار لي روينه. يلا نمشي نشوفو. ناري البنات 100% دار لي شي بازار ليه باسكو جمعت له بيتو البارح مع الصالون. هاتا اوه نزل لي كل شيء. كان عنده كل شيء هادشي لداخل باسكو ما كانش مصايب مزيان. ما عنديش كيفاش نصايب له اللعب ديالو كاملين داخل. مادام جبد لي هادوك يعني طيح كل شيء. شوفوا ابا فيالا فيالا فياش هرب نمشي لعندو الصالون تموت من الضحك. اصبروا نقلب لكم. T'as fait quoi? T'as fait quoi? كيفاش T'as fait quoi? T'as fait quoi? Comment ça là? Hein? T'as fait quoi? T'as fait quoi? Quoi? T'as fait quoi? Dis-moi. T'as fait quoi? Pourquoi tu rigoles? Non, dis-moi, t'as fait comment? T'as fait quoi? J'ai fait quoi ça? Après pris la boîte pour remplir du laser. Et après, il s'est passé quoi? Hein? Et après, il s'est passé quoi? Du bordel. Tu dis pas le mot bordel, des bazars. Des bazars. Après, il y avait quoi? لصقت له هذه الكلمه حيت انا اللي كنقولها بزاف. نورمال ما صحابليش كانت كلمه خايبه. Avec quoi? Avec quoi après? Après, il y a quoi de la chambre là maintenant? Du bazar. Et qui va ramasser ce bazar? C'est maman. Ah! Viens avec moi. Viens avec moi tout de suite, on va ramasser ça. Yalla, tout de suite. Salut maman. Sam et maman, mais Sam plus. Sam. Et ce bazar là, dans le salon, qui va le ramasser? C'est Sam et maman. Non, Sam tout seul. Yalla, Zid, yalla, yalla. Viens. Allez. Ah oui, j'ai oublié de dire. Oui, pourquoi j'ai fait ce PC aussi? C'est aussi pour jouer au dernier jeu. Je pouvais pas avec mon ancien PC. Au dernier jeu possible et pour les streamer parce que je vais faire des lives sur ma chaîne. Je vais commencer les lives d'ici quelques jours. Donc voilà. Régulièrement, il y aura des lives sur les derniers jeux sur ma chaîne si ça vous intéresse. Ma chaîne RLK dans la description. راهي ديما في صندوق الوصف. سام علي اون غاماس. وي. المهم البنات جيت معاه هنايا ما عرفتش واش نبان لكم ولا لا مي غادي نجمع له هادشي ضروري. Maman, Ah. allez montrer. Ramasse d'abord ton bazar et après on va montrer.
Ramasse d'abord. Moi, je me fais jouer. Si je te rends encore après quelque chose ici, tu vas voir ça. Parce que là, maintenant, tu me sauves. C'est mon chouette. Et mon dragon. Et mon Rex. C'est avec des routines avec des petits Rex. Là, le vocal. Et ça te oui. S'il te plaît, refais un petit dinosaure. Non. Non, Sam. Il prend la place pour rien, tu joues pas avec lui. D'accord. Après, mais toi, tu prends rien. Tu me demandes à maman. بلا الدراري يموتوا على لي ديناصور كنت جمعتهم له صراحه باسكو كان جاب لي ربي بحال لي صافي ما بقاش يديرهم. شنو هذا ديال لومير اللي عندي مشعول هنا؟ كنتمنى كنقلب ان يكون شي واحد يعني كان محتاج شي معلومات من هادشي اللي عطاكم مراد. يعني انا هذا الفيديو قلت زعما المراد عافاك تشرح لهم باش هكا راه ماشي هو الوحيد اللي كان باغي شي بيسي يعني يكون عنده لا بويسونس كبيره ولا هذا يعني فيه شي حاجات هو اللي كيفهمهم. انا ما كنفهمش في هادشي. المهم راه كاينين بزاف د الناس كيبغيو شي حاجه كاليتي بحال هكا شي حاجه اللي زويونه. كاين مثلا شي وحده تقول لي دابا شنو استفدت من ديك بيسي ولا هذا. نقول لك انت يمكن ما استفدتيش ولكن راه كاين اللي استفاد. يعني كاين شي واحد اللي كان عنده نفس الشيء انه باغي هاد الحاجه حيت الناس اللي كيبيعوا هاد البيسي هذا ولا هاد لي بيس هادو ما داروهمش هي على مراد داروهم على ناس كثار. راه فوالا البنات كنتمنى ان البنات اللي كانوا انتريسي ياخذوا الجواب ديالهم. ودابا تندم عليا. المهم دابا الغزاله ديالي غندوزو نوريكم احسن واروع وافضل همبرغر درناه. Le meilleur hamburger on l'a fait à la maison. Ah bah oui. Le meilleur hamburger fait maison. من الجديدات ديال viens chérie. Non, viens juste la main. Viens montre-moi ta main. Je comprends pas. Viens. من الجديدات كنجرك من الجديدات ديال مراد. لا هاد الجديدات هادو عند واحد الجديدات يهبلوا البنات. عنده الجديدات مطبزين وزوينين. المهم هاد الجديدات هادو داروا واحد الهامبرغر فين هو النوض. خاصنا لي ستيك سالينا ديجا ديك لي ستيك واعر. ما نشهيكمش كتر باسكو هاد لو ستيك هذا 100% جامي شفتو شي واحد دارو بنفس الطريقه باسكو سا اكزيست با تو سامبلومون. اخترع واحد الطريقه ولكن exagère pas non plus là. سا اكزيست با مع هذاك الشيء اللي درنا له بلا ما نحرق هذا. مي فريمون هو اللي دارو وكنت معاه زعما حداه. مي والله العلي العظيم نحلف لكم الا ما عمرك كليت همبرغر كيحمق بحال هذا. سورتو لو بال اللي درنا فيه بيو هذاك اللي خديت من كارفور وبغيوشي ناري. خاصكم تشوفوا الهمبرغر ضروري الطريقه باش صايبنا لي ستيك وشنو درنا فيهم الانتيريور وشنو كل شيء لا علاقه مع هذاك اللي درت ديك النهار. المهم ما نحرقش عليكم يلا هو نشوفوا لا فيديو وانا نرجع معكم. بنات انا جيتكم مع الوصفه السحريه ديال مراد صراحه واعره حتى انا نيت كنشوف معكم المقادير هنا. المهم كيف شفتوا جاب ديك الطرطاخ. المهم الفرماج اللي معاه السيبولات الثومه وديكشي. شد لي ستيك بقاو لنا 3 د لي ستيك من ديك لي ستيك اللي كنا جبنا من او بليزير. دار فيهم ديك الفرماج ديال الطرطاغ من داخل ورجع كورهم على الحجم ديال الهامبرغر اللي عندنا. هاد المره الهامبرغر اللي عندنا ماشي كبير بزاف لي بغيوش ديالو صغيورين الوغ كورهم بحال حيت هاد الكفته هادي ديال او بليزير ما فيهاش شحمه وما كتذوبش يعني كتبقى لك في نفس الحجم. وغادي تلاحظوا معايا هادشي ابخي ماشي بحال لي ستيك اللي كنشريوهم ديجا بخي في كارفور ولا عند شي غزال اللي ما كيخافش الله. فوالا تو سامبلومون. المهم كيدير فيهم هاد لي طارطاغ هادو من الداخل. اول حاجه يديرها المهم عنده المقله حداكم كيف كتشوفوا غادي يسخنها بيان سور يعمل فيها واحد الفيلي رقيق ديال زيت الزيتون كيف غادي تشوفوا معايا ويخليها تسخن مزيان. وفي هاد الساعه هو مشى يجبد ديك المطيشه. المهم راه دابا دار الفيلي ديال زيت الزيتون غيخليها تسخن يمشي يجيب ديك لي طوماط سوريز. ما غاديش يدير فيها المطيشه كبيره يدير لي طوماط سوريز وكيحط في نفس الوقت الشيدار الفرomage هكا ديال فرomage شيدار ويحرج يحتاج قلت لكم بالريفيه يحتاج الكورنيشون يحتاج الفرomage شيدار
يحتاج طوماط، سواء المطيشه عاديه ولا لي طوماط سوريز. هذا يدي هذا انا اللي كان حادي المقله باش نشوفها في السخونه. المهم وخدا حتى الموتزاريلا اللي جبت من كارفور. المهم ديك الموتزاريلا اللي كتكون هكا مجموعه وكتقطعيها انت، ماشي ديك الموتزاريلا اللي كتجي في الماء، لا هذيك ديال لي بيتزا ما كيكونش فيها الماء. المهم كيف شفتو راه حط لي ستيك وخدا داك الميلونج اللي عندي فيه الميلونج ديال الملحه والبزار مع بعضياتهم، حك شويه عليهم وكيف شفتو خلاهم يتحمروا من الوجهه. وشد دابا الموتزاريلا كيقطع داكشي اللي غيحتاج. غادي تشوفوا فين غيديرها. المهم مع الكاميرا البيض مع البيض ما كيبانش، فوالا. المهم كيحرك شويه كيف كتشوفوا الطباخ الماهر. ميتيقوني البنات ديروها سو سوار نيتو تشوفوا. المهم سامي هنا حرك الكاميرا فوالا كوم دابيتود عادي. المهم غادي يقلب دابا لي ستيك ديالو وراك عليهم، ما توركوش عليهم بزاف البنات باش ما يخرج لكمش الفرماج، كيدير الريحه خايبه ملي كيتحرق. المهم ملي كتقلبوهم عاوتاني كديروا لهم شويه د الملح والبزار، هادشي فقط اللي كديروا لهم. وغادي تشوفوا في الاخر كي غادي يجيكم ناري كنشوفوا تشهيتوا. تصوروا ما بغيتش نشهيكم ولكن ديروه جربوه صافي. المهم لا كويسون ديالهم خاصهم يبقاو بحال هكا وخاصهم يطيبوا من داخل. يعني شنو غادي ديروا؟ تخليوهم يتحمروا بحال هكذا ياخذوا اللون. احسن حاجه ديروه لهم باش ما ينشف لكمش لو ستيك ديالكم هو ديروا عليه واحد اللغطه ديال المقله باش هكا يطيب لكم من داخل ويطلق شويه د الماء ديالو بلا ما ينشف من الماء. فوالا البنات المهم دابا شويه غادي تلقاوه غيدير عليه المقله وي فوالا يدير عليه الغطاء حيت قلتها له صافي. وقطع المطيشه سوريز بحال هكا باش تجي زوينه. قطع الموتزاريلا بيضاء ما كتبانش صافي. غادي يقطع لي كورنيشو حتى هما على جوج. وغادي يحتاج الكيتشاب في هذه الوصفه هذه. ما غاديش يحتاج ديك الفرomاج طاغطاغ حتى هو غادي يحتاجو باقي و الكيتشاب سيتو. هادشي اللي غادي يعمل والفرماج الشيدار. المهم دابا نقطع لكم شويه من هادشي ديال الطياب ديال المقله ونرجع معكم. وكيف شفتوا معايا دابا البنات الكفته ديالنا طابت مزيان. ثاني حاجه اللي غيديرها هو كيحط عليها في المقله والعافيه مشعوله الموتزاريلا. غادي تدوب في الساعه. الموتزاريلا غير تحطيها مع شويه الحراره تلقيها فايده. ما تصوروش. المهم ما نعاود لكمش المذاق البنات ولكن ديروها بنفس لا فاصون. اللي ما عندهاش الموتزاريلا تقدر تستغنى عليها ولكن بالموتزاريلا كيجي عاوتاني كثار. الوغ دابا ملي دار الموتزاريلا غيزيد عليها الشيدار يعني كيجي بحال دوبل فروماج اولا. المهم شنو نقول لكم وان فوا كديري الغطا الفرماج كيدوب كثار يعني مع الحراره كتبقى تم. الوغ فريمون ستيك ديالك كيجي معلك بالفرماج وسورتو راه فيه داخل. المهم ما نعاود لكمش لا بوتي ديال لو ستيك كي كيكون. شوفوا الفرماج كي كيكون دايب وشوفوا كيف كيكون طري ورطب ومويلو يعني بحال لي شنو نقول لكم مي ريحه المقله ما نعاود لكمش. المهم الحبيبات وهذا هو الخبز البغيوشي ديال الهامبرغر اللي زوين لا مارك جاكي بيو. هادشي اللي قلت لكم وداير 2 € 19 فيه 4. المهم البنات دابا شنو كيدير مورا دابا في هاد الساعه علاش ما كتشوفوش كيدير شي حاجه حل ديك لو بان ودارو في غريبا هذاك اللي كيشوي شويه الخبز كيحمر الخبز. المهم جبت الشلاضه باسكو نسيت ما قلتها لكمش كما انغريديو قبيله. الشلاضه ضروريه كما كانت صافي. المهم راه في غريبا دابا غادي تشوفوا مني غادي تغريا غادي يجي معكم باش يزوقها. من بعد ما دخل الخبز في غريبا كيف كتشوفوا غياخذ الكيتشاب وغادي يخدموا على الخبز. هذا الكيتشوب ما نعاود لكمش فيه البركه خديناه من اكسيو كيبقى بزاف فريمون فيه البركه كبيره البوطه. المهم غادي يدير واحد الجهه بالكيتشوب كيف كتشوفوها وواحد الجهه الفوقانيه ديال اللي كيجي زعما على اللي كتحطيه على الخبز ناري. المهم الفوقاني جهه الفوقانيه ديال الهامبرغر اللي فيها سيريال وداكشي غادي يديرها ديك طاغطاغ ديال الفرماج والثومه فوالا. يعني الجهه التحتانيه بالكيتشوب اللي غنحطوا عليها لا فيوند هذا والجهه الفوقانيه بالفرماج. ودابا غادي يمشي هكا حتى يسالي كاع ديك 3 ديال الساندويشات هي بلاصوص. دابا الاولى عادي يخدم حاجه اخرى. وبيان سور الراجل مني كيدخل الكوزينه ضروري ما يديرش الزبله ضروري. المهم ضروري يغلط حيت كتشوفوا ما مولفينش. عيوطاني حط اللحم على الكيتشوب حطوا على هذاك اللي كيمشي من الفوق البوكاليه يعني حطوا على الجهه اللي كنغطيو بها الساندويش ديالنا. المهم غادي يعاود العمليه غادي ياخذ ديك اللحيمه وغادي يحطها داك الساعه على الجهه اللي خاصها تكون فيه على الكيتشوب. واحسن حاجه دارها باسكو ديك لوجو ديال اللحم هبط ديجا في ديك الخبز على الطاغطاغ وهذا عطى بنا كثيره وزاد عليه نقيطات ديال الكيتشوب باش ما يجيش باش يعطي هذا المذاق اكثر وزوق مزيان. والله الا دار واحد الزواقه زعما تصدمت ديال الكورنيشون ولي طوماط سوريز وهانتوما
غتشوفوا كيف كيجي. ودابا غادي يبقى له باقي له غير سالاد، الله اعلم بقات له غير الشلاضه. نشوفوا وي بقات له غير لا سالاد. وهاد لا سالاد اللي عندي زويونه كناخذها من كارفور، فنه مغسوله مكموله، وكتزيدي تغسليها وتنشفيها وداك الساعه حتى انا كنحطها في البواطه ديالها داك الساعه. المهم دارها بحال هيدا وسد عليه لي همبرغر. وهذاك الوسطاني بيان سور ديالو حيت غرياه مزيان، ماشي ديالي انا، ماشي شغلي، ماشي انا اللي غرييتو بحال هكاك. المهم هذه هي النتيجه، ونخليكم مع لا بوتي ديال الهمبرغر. يعني نتوما لا بوتي ديالو، شوفوا معايا لا بوتي ديال الهمبرغر. وانا بيان سور طباخ الماهره شنو درت؟ قشرت البطاطا الحلوه حيت مراد ما يقدرش يقشرها، وقطعتها باسكو ما يقدرش يقطعها، ودخلتها في الفران ودرت بها الفخيت صحي باش ناكلوا حاجه صحيه وزوينه بالصحه والراحه. وكنتمنى ما شهيتكمش وجربوه باسكو يحمق. تشوفي كوا لا سويتش لوفي. نتوما دير الجو لوفي. علي ابوي لا كروا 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 اكس. هاي اكس اكس ça c'est pas le carré. Ouais, hoi, elle va jouer Luffy. Tu fais quoi, la bagarre? Oh là là, toi c'est Luffy. Appui carré. هاي سام دابا كيدير هاي هدم لا فيل كامله. واه يا سام انتم هام كونسونطري. شوفوا كونسونطري الدري انتم الحبيب. يا ميمي فيه البوسان هكا. الحبيبات ديالي والله الا المود الضحك بدا كنلعبوا انا ومراد. المهم خلي ما تخليهاش في الفيديو، كنا كنضحكوا كان كيهضر كيشرح شي حاجه ونقصد عليه. المهم كنا كنلعبوا مع سام وكل شيء. الحبيبات ديالي المهم راح في نهايه الفيديو. الله يسمح لي منكم الا شهيت شي بنت الله يسمح لي منها، ولكن والله العظيم البنات راه كنعرف بلي البنات بزاف الكفته موجود. الو الجزائره محلولين وكل شيء. ديك الفرماج راه دايرين فيه بروموسيون في كارفور، راني صورت لكم البارح. والبنات اللي كاينين في المغرب راه كاين حتى في كارفور ولا في المرجان. فريمون البنات هاد الهامبرغر الا كليتوه ما عمر تمشيو تكومونديو شي همبرغر على برا. وسورتو خاص شي جزار تكونوا كتعرفوا يدير لكم لي ستيك بحال هكاك. مي فريمون يصايبوا لكم ويدير لكم شي لحم زوين، باسكو هذاك الجزار نتاع او بليزير الله يعمرها سلعه. البنات الا مشيتو عنده قولوا له جينا من حنان شانيل، غيتهلا فيكم بمعنى الكلمه. فريمون ضرافات لا ولا الناس اللي تما مكلفين بالاو بليزير الله يعمرها سلعه. ففريمون دار لي دي ستيك اللي من نهار منين نمشي عنده نقول الله يرحم لك فيها الوالدين. غنمشي غادي نجيب ديك اللوز وديك الشيء، باقيلا غادي نمشي قال لي مراد لا. والمهم مني غادي نرجع نمشي او بليزير ناخذ ديك النافع واللوز وديك المسكه الحره. وما ننساش واحد لابوني قالت لي نهار اللي تلقاي المسكه الحره قولي لي فين كوني هانيه. دابا خاصني نمشي نقلب عليها وهذا يعني خاصني نمشي بيدي. قال لي مراد انا ما نبقاش نقلبها ولا نسول. قال لي انا ما نسولش حشم صافي هذا ما كان. وديك الساعه نجيب لي ستيك ضروري باسكو فريمون هاد الهامبرغر حمقني سورتو في رمضان. غادي نتشهاو بزاف الماكله برا، حيت مره في السيمانه كنا كناكلوا على برا في رمضان وسا شونج شويه الصراحه. والحمد لله على نعمه ربي. وهذا ما كان الحبيبات ديالي. ودابا هي نهايه الفيديو. الضو ما كاينش بزاف باسكو كنت حطيت لكم الهان. المهم ما عرفتش حديت فيه شي حاجه سي با نورمال وعارفه ابخي غادي نريغلي. المهم الحبيبات ديالي صافي وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى تكونوا دوزتوا معنا وقيته زوينه. انا دوزت وقت ممتع. ونخليكم دابا نقول لكم نشوفكم ان شاء الله غدا سومو فيديو جديده. وما تنساوش انا ديما معكم الحبيبات ديالي، وكنبغي ديما نفوش عليكم. وما عمر غادي جو فو ليس طومبي زعما ما عمر نخليكم بوحديتكم بلا ما نفوج عليكم. هذه ضروره وهذا واجب عليا انني نفوج على خواتاتي، حيت عارفه بلي بزاف د البنات جالسين ومع مو غلطايح. وهذا الحمد لله غادي نطلعوا ان شاء الله ونصب وكونوا هانيين مع حنان عمر تقنطوا ان شاء الله. عليكم طلعوا لي فراسكم بزاف.